السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا مرة أخرى في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفة اليوم إن شاء الله تكون واحد طبق من الروز اللي هو جد بسيط، ولكن ممكن نرافقوه مع عدة أنواع من اللحوم اللي هي كتكونوا كتفضلوها نتوما. كذلك ممكن نحطوه في الغداء بوحديه أو لا في العشاء كيف ما يعني كيحب كل واحد فيكم. بالنسبه لهذا الروز فاحنا غندخلوا فيه واحد الانواع من الاعشاب والمسمات اللي هي غتعطي واحد المذاق زوين. بسم الله. انا هنا عندي جوج بصلات متوسطين اللي انا شلطتهم، كذلك جوج حبات من الطماطم مقطعين قطع صغار. غنحتاج نصف ملعقه صغيره ديال الزبده. بالنسبه للروز انا غنحتاج 3 الكيسان ديال الروز، ومقادير بالغرامات غتجبروهم في صندوق الوصف ان شاء الله، اللي انا غسلتهم مزيان وخليته شويه حتى استقطر. عاد غنستعملوه. عندنا 4 كاس ديال الزيت، عندي جوج فصوص ديال الثوم اللي هما محكوكين في الحكاكه، فلفله حاره، وعلى حسب النوعيه اللي كتبغيو نتوما فيمكن لكم تضيفوا حتى الهريسه. بالنسبه للمسمات اللي غنضيفوا التوابل فاحنا غنحتاجوا عود القرفه، جوج حبات باديانه، عندنا اوراق الغار، حبات من القرنفل، عندي ثمن معلقه صغيره ديال راس الحانوت، وثمن معلقه صغيره ديال الكيمون ممكن نضيفوه حب. كذلك عندنا معلقه صغيره ديال الكزبره مطحونه، وبالنسبه للكيمون ممكن كيف ما قلت لكم تضيفوه حب. عندنا كذلك 4 معلقه صغيره ديال الهيل، معلقه صغيره ديال الملح، معلقه صغيره ديال الخرقوم. كذلك غنضيفوا مع نصف ملعقه صغيره من الزنجبيل، و4 معلقه صغيره ديال الفلفل الاسود. بالنسبه للزنجبيل الا كان عندكم اللي طري فممكن تاخذوا واحد الطريف وتحكوه مزيان، فتا هو غيعطي واحد المذاق زوين بزاف لهذا الروز. ما غنزيدش نطول عليكم وندوز باش نحضروا هذه الوصفه ديالنا. فانا في واحد الطنجره غنضيف الزبده، وكذلك غنعمل معها الزيت، وغنضيف ليهم الثوم والبصل ونخليها تشحر واحد شي شويه، ومن بعد كنضيف عليها الحبات الطماطم اللي عندنا مقطعين. بالنسبه لهذا الطبق ديال الروز انا كيف ما قلت لكم راه ممكن ترافقوه مع الانواع، اي نوع من نوع اللحوم اللي هي تكون عندكم موجوده وتبغيوها، سواء السمك او الدجاج او تضيفوا يعني اللحم كذلك قطع صغيره ممكن تضيفوه مع تقطعوه. بالنسبه الا كنتو باغيين تعملوه مع الروز، عفوا تضيفوه مع يعني مع الدجاج، صدور الدجاج اولا ديال دان ديال يعني ديك ما يسمى ديك الحبشي، اولا السمك، فهنا ممكن تضيفوا الكالامار هي كيناسبو مزيان. فغتضيفوه في الوقيته اللي غنرميو البصل ونخليوه يتشحر معاهم واحد شويه يعني واحد لمده 5 دقائق. الوصفه هذه راه ما كتاخذش واحد الوقت كبير، فالماكسيموم واحد 20 دقيقه غيكون وجد لكم هذا الروز. من بعد ما كتهبط البصل شي شويه كنضيفوا ليها حبات الطماطم اللي عندنا والفلفله حاره. من بعد غنضيفوا هذاك التوابل المنسمات اللي قلت لكم. فهنا هذاك يعني داك شويه ديال اللي ضفنا اولا داك ثمن ملعقه صغيره ديال راس الحانوت اللي ضفنا في هذه الوصفه هذه، فغتعطي واحد المذاق غزال بزاف. وكذلك القرنفل حتى هو كيخلي واحد المذاق جد مميز لهذا الروز هذا. فهو من عفوا من الاطباق اللي هي الصراحه كتجي مميزه بهاد التوابل وهاد المنسمات اللي عملنا معاه. عفوا. غنبدا نضيف الروز وغادا نصب عليه الماء حتى يتغطى الروز. فهنايا كل كاس ديال الروز غادا ياخذ لينا كاس ونص ديال الماء، بحيث انا ما خصناش نضيفوا الماء بزاف. فهاد الكميه اللي غنضيفوها ديال الماء غادا تجي معاه هي هذيك، يعني غادي يوجد ناشف، ما غادا نجبروش مثلا مازال فيه شي حاجه الماء ولا هذا. كيجيو قد يعني هاد الكميه ديال الروز مع هذاك الكميه ديال الماء كتجي قد مع هذا الروز هذا. من بعد قلت لكم واش غادا نصب عليه الماء، غادا نخليه حتى يوجد لينا الروز اللي هو انا قلت لكم الماكسيموم كياخذ 20 دقيقه، فهو ممكن توجدوه للغداء ولا توجدوه للعشاء. فانا هنا استعملته غير بوحديه، ما عملت معاه حتى شي نوع د اللحوم. هو غير بوحديه فراه واحد المذاق جد مميز ولذيذ بزاف، وانا متاكده باش تجربوه في الديور ديالكم راه غادي يعجبكم بهذه الطريقه هذه. الا كنتم مازال ما اشتركتوا في القناه ديالي كنتمنى لكم تشتركوا، طبعا بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلوكم وصفات جديده. كذلك الا عجبتكم الوصفه ما تنساوش يعني تدعموني باللايك والبارطاج ديال هاد الوصفات اللي كنقدم لكم مع الاصدقاء والاحباب ديالكم. الروز ها هو وجد، فواحد الطبق جد بسيط وكيوجد بسرعه. انا عفوا رافقته بواحد لاصالاد اللي هي ديال الخيار والطوماط سوريزي، يعني حاجه بسيطه هايدا وانتم كتعملوا اللي بغيتوا. فانا كنت استعملته للغداء. نقول لكم شكرا على المشاهده ونخليكم على خير، ونتلاقاو في وصفه جديده وفيديو جديد. مع السلامه ونلقاكم على خير ان شاء الله بحول الله. مع السلامه.